مرحبا بكم من جديد في قناتي في بيتر ودانت على اليوتيوب. ما تنسوش تضغطوا زر سبسكرايب او ابوني باش توصلوا بجديد القناة من دروس تمارين وحلول. واذا عندكم اي تساؤلات او ما فهمتوش شي حاجة فما عليكم الا تخلوها في كومنتير. لا كونطابيليتي اناليتيك او لا كونطابيليتي دو جيستيون كما كيسميها البعض. غادي نوقفوا اليوم عند لا ميثود ديسيكسيون اناليتيك اللي كتشكل لب او لو فون ديال لا كونطابيليتي اناليتيك، وغنديروا واحد التمرين شامل على شكل اكزامان. Alors, le cas pratique qui est l'entreprise Pyrax fabrique deux produits A et B à partir d'une même matière première M. Donc هذه شركة كتصنع جوج المنتوجات A et B انطلاقا من واحد المادة أولية اللي هي M. L'entreprise calcule ses coûts par la méthode des centres d'analyse. Alors كتستعمل الكميب باش تحسب لي كو ديالها. Le service comptable de l'entreprise distingue. Donc في الداخل الشركة عندنا خمسة ديال لي سونتر. جوج فيهم سون دي سونتر اوكسيليير اللي هما l'administration l'entretien. وثلاثة دي سونتر برينسيبو. الأول كدار فيه لا ترانسفورماسيون دو لا ماتيير بروميير سو فورم دو برودوي سومي فيني. الثاني كيدار فيه لو مونتاج دي برودوي فيني. والثالث ديال ديستريبيسيون و بيان توزيع المنتوجات. لي زانفورماسيون ريلاتيف au mois de mars 2019 راهما كاملين قدامنا. عندنا ستوك في الاول د مارس من لا ماتيير بروميير ومن البرودوي ا و برودوي بي، مع العلم ان لا ماتيير كتقاس بالكيلوغرام و لي برودوي بالبياسه و بيان بالونيتي. عندنا لي زاشا ديال الشهر من لا ماتيير بروميير، عندنا عدد ساعات العمل اللي يخدموها الخدامه بالنسبه لكل برودوي والثمن ديال ساعات عمل واحده. عندنا المبيعات من لي دو برودوي وشحال باش بعنا كل واحد فيهم، وفي الاخير عندنا شحال نتجنا من كل برودوي خلال هاد الشهر وشحال استهلكنا ديال المواد الاوليه في التصنيع ديالهم. في المرفقات ديال التمرين عندنا لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت اللي كيفرق لينا بين لي سونتر وكيحدد لينا النسب المئويه وكيعطينا لا ناتور دو لينيتي دوفر ايتيليزي. لو ترافاي افير كيقول وكيطلب منا نرسمو لو طابلو دو لا ريبارتيسيون دي شارج انديريكت ونعمروه، وفي السؤال الثاني نحسبو لي ريزولطا اناليتيك ديال لي برودوي. الوغ نبداو بالسؤال الاول وغنعاود نرسم الجدول اللي عطاونا، مي ما ننساش نزيد فيه في الاخر دو ليني، الاولى ديال لو نومبر دونيتي دوفر والثانيه ديال لو كود دونيتي دوفر، وهما اللي كيهمونا بزاف في الجدول. غادي نقل السطر الاول من الجدول اللي ديجا معطي لينا فيه لي طوطو دو ريبارتيسيون بريمير، ومن بعد غيخصني نحسب باستعمال الطريقه ديال لي بريستاسيون ريسيبروك ادمينستراسيون و لونتروتيان. بالنسبه لادمينستراسيون فانطلاقا من الجدول كتساوي 2 مليون زائد 10% من لونتروتيان، او لونتروتيان كتساوي 400,000 زائد 5% من لادمينستراسيون. غنرمز لادمينستراسيون ب A و لونتروتيان ب E، وغنشكل النظمة ديالي وغنبدا نحسب الأولى اللي هي لادمينستراسيون حتى نلقاها ونعوضها في النظمة باش نلقى الثانية اللي هي لونتروتيان. وهنا غنوقف شوية لأن واحد 50% كيتبلوكاو في هاد البلاصة، وإلا جاب الله غلط فيها غيمشيو ليا كاع لي كيستيون سويفونت. دونك اللي عنده مشكل في حل النظمات يرجع لدرس النظمات في الرياضيات ويقلب على طريقة التعويض. بالنسبة للتمرين ديالنا عندنا A تساوي 2 مليون زائد 0.1 E. غادي نعاود نكتبها باستثناء ديك E اللي غنعوضوها بالقيمة ديالها اللي هي 400,000 زائد 0.05 A، وغندير عملية النشر 0.1 مضروبة في 400,000 هي 40,000، و 0.1 مضروبة في 0.05 A هي 0.005 A. من بعد غادي نجمع 2 مليون مع 40,000 غتعطيني 2 مليون و 40,000، وهنا غندير العمليات ديال التعميل وفي الأخير عمليات القسمة باش نحصل على القيمة ديال A. من بعد غنمشي نقلب على E، هادشي علاش غنمشي للنظمة ديالي ونعوض فيها A بالقيمة اللي لقينا باش نلقاو القيمة ديال E. في الأخير كنكون حصلت على القيمة ديال لادمينستراسيون وديال لونتروتيان، وغنمشيو نعوضوهم في الجدول مي بشرط نزيد الإشارات الناقص. علاش؟ حيت حنا كنديرو لا ريبارتيسيون ديال لي كو ومادام وزعناهم دونك غادي ينقصو وعليها درنا الناقص. دابا غنمشيو نحسبو النسب المئوية باش نعمرو الجدول. كندير 2,050,251.26 اللي ديجا لقينا في لادمينستراسيون مضروبة في 5%، وداكشي اللي عطاني كنحطو بلاصة 5%، وبنفس الطريقة كنحسبو 25%، 30% ثم 40%.
كنعاود نفس الشيء بالنسبة للنسب المئوية ديال لونتروتيان اللي ديجا لقينا فيها 502,512.56، كنضربها في 10% وداكشي اللي عطاني كنحطو بلاصة 10%، وبنفس الطريقة كنحسب 35%، 35% ثم 20%، وكنعمر الجدول ديالي. من بعد كنحسب تيغ اس اولا توتال دو ريبارتيسيون سكوندير، كنجمع هادوك النسب بثلاثة باش نلقى المجموع ديال ترانسفورماسيون، ونفس الشيء بالنسبة للمونتاج و ديستريبيسيون. دابا خصني نحسب لو نومبر دونيتي دوفر بالنسبة للترانسفورماسيون، مع العلم انهم عاطينا لونيتي دوفر اللي هي 1 كيلوغرام دو ماتيير كونسومي. الو غنمشي نقلب على شحال من كيلوغرام ديال لا ماتيير بروميير استهلكنا في التصنيع ديال لي دو برودوي، غنلقى 6000 في البرودوي ا و 3000 في البرودوي بي، المجموع هو 9000. نفس الشيء بالنسبة للمونتاج، لينيتي دوفر هي 1 اور دو مان دوفر، غنمشي لي دوني ونشوف شحال من ساعة خدمو الخدامة في لي برودوي بجوج، غنلقى 50000 في البرودوي ا و 25000 في البرودوي بي، المجموع هو 75000. بالنسبة للديستريبيسيون عندنا 1000 درهم دو شيفر دافير. هاد 1000 درهم كتعني أن لي شارج انديريكت دو ديستريبيسيون ديال الشركة كيساويو رقم المعاملات ديالها مقسوم على 1000. بمعنى آخر خصني نحسب الشيفر دافير ونقسمو على 1000، والشيفر دافير حنا عارفينو كيساوي البري فوا الكونتيتي. الوغ غير خصني نعرف الكونتيتي فوندو ديال A و ديال B و لي بري دو فونت ديالهم. غنمشي لي فونت ونلقى بالنسبة ل A 59000 اونيتي 150 درهم الوحدة. بالنسبة ل B قال لنا la totalité de la production du produit B a été vendue au prix de 100 dirhams l'unité. يعني كاع داكشي اللي عندنا من البرودوي بي بعناه 100 درهم للبياسة. خصني دابا نعرف شحال عندي اصلا من بي. في الاول الشهر ما كان عندنا والو من البرودوي بي، وهادشي اللي كتعني نيو ديال ستوك او دي بي يعني زيرو. وخلال هاد الشهر نجينا 50059 بياسة اللي هي الكونتيتي ديال بي. دونك الكونتيتي هي 50059 و البري هو 100 درهم. غنمشي نجمع هادشي كامل، يعني لي فونت ديال A و ديال B نجمعهم في فورمول وحدة وما ننساش نقسم على 1000. في الأخير غنحسب لو كو دونيتي دوفر ديال ترانسفورماسيون اللي كيساوي توتال دو ريبارتيسيون سكوندير اللي هو 2,934,000.11 مقسوم على لو نومبر دونيتي دوفر اللي هو 9000، غيعطيني 326. وبنفس الطريقة كنحسبو ديال المونتاج و الديستريبيسيون. من بعد ما عمرنا الجدول وتأكدنا أنه ما كاين حتى خطأ، غندوز للسؤال الثاني واللي كيقول calculer les résultats analytiques pour chacun des deux produits A et B. هاد السؤال اللي كيبان في الظاهر ديالو غير سؤال واحد كيجبرني في الحقيقة نحسب بزاف ديال لي كو باش في الأخير نوصل للجواب ديال هاد السؤال. هاد لي كو هما le coût d'achat de la matière première, les coûts de production du produit A et B ou les coûts de revient du produit A et B. نبداو بلو كو داشا دو لا ماتيير بروميير. حنا عارفين بلي لو كو داشا يتيغالو بري داشا بلوس لي فري دابروفيزيونمون، مي في التمرين ديالنا ما عندنا حتى شي فري دابروفيزيونمون، دونك لو كو داشا هو نيت لو بري داشا. ندوزو دابا للمرحلة الثانية من السؤال اللي هي لانفونتير بيرمانون دو ماتيير بروميير. الكونتيتي و البري ديال ستوك انيسيال ديال لا ماتيير بروميير معطي لينا في لي دوني اللي هو 2000 كيلوغرام ب 360 درهم للكيلو. بالنسبة لي زونطخي كنقصدو بها شحال ديال المواد الأولية شرينا، يعني دخلات جديدة للشركة. في المعطيات كنمشي لي زاشا كنلقى 8000 كيلوغرام ب400 درهم للكيلو. من بعد كنحسب الطوطال ديال الكونتيتي ديال المونطون، وكنقسم الطوطال مونطون اللي هو 3,920,000 على الطوطال كونتيتي اللي هو 1000 باش نلقى الكميب اللي كيساوي 392 درهم، واللي كنعاود نكتبو في جميع الخانات اللي بقاو. لا كونتيتي ديال لي سورتي هي شحال ديال لا ماتيير بروميير خرجت من ستوك ومشات للبرودكسيون. في المعطيات عندنا 6000 كيلوغرام باش نصايبو A و 3000 كيلوغرام باش نصايبو B، المجموع 9000 كيلوغرام. بقات لينا كونتيتي ديال ستوك فينال اللي كنحسبوها باستعمال لا فورميل
ستوك فينال يساوي ستوك انيسيال بلس لي زونطري موان لي سورتي. وفي الاخير بنفس الطريقه باش نحسب التوتال الاول كنحسب التوتال الثاني، واللي بالضروره كيخصهم يكونوا متساويين والا فغنكون درت شي خطا. ندوزو للمرحله الثالثه اللي هي لو كو دو برودكسيون دي دو برودوي. بطبيعه الحال لو كو دو برودكسيون est égal au coût d'achat de la matière première utilisée اللي ديجا حسبناه في المرحله الاولى بلس لي فري دو برودكسيون اللي هما لي شارج انديريكت. بالنسبه لو كو داشا غاد خصنا الكونتيتي ديال لا ماتيير بروميير اللي استعملنا في كل برودوي اللي هي 6000 كيلوغرام في A و 3000 كيلوغرام في B، والبري يونيتير اللي غنجيبو من الطابلو ديال لانفونتير او بالضبط من لي سورتي اللي خرجوا من ستوك و جاو للبرودكسيون. من بعد غاد خصني لا مان دوفر اللي هي عدد ساعات العمل في البرودوي A و في B والثمن ديال الساعة لكل وحدة. بالنسبة لي شارج انديريكت ديال المونتاج خصني شحال من برودوي A درت ليه المونتاج و بشحال الواحد، و نفس الشي بالنسبة ل B. بقات اخر وحدة اللي هي لي شارج انديريكت ديال ترانسفورماسيون، وحنا عارفين بلي وحدات القياس ديال سيكسيون ترانسفورماسيون هي الكيلوغرام. دونك غنمشي نقلب على شحال من كيلوغرام ديال لا ماتيير بروميير استعملنا في A و في B و بشحال لينيتي. بقى لينا في الاخير نحسبو التوتال، وهنا غتردو البال مزيان حيت ما غاديش نجمع التوتال اللي عندي بالنسبه للكونتيتي، وانما غنشوف شحال من برودوي نتجت في المجموع بالنسبه ل A و B. في المعطيات غنلقى في لا برودكسيون 50000 ديال A و 50059 ديال B. بالنسبه لو بري حتى هو ما كنجمعوش، وانما كنجمع لو مونطون باش في الاخير كنقسمو على الكونتيتي ويعطيني البري يونيتير. غادي نحبس هنا باش ما يكونش الفيديو طويل، ونتلاقاو في التتمة ديال التمرين في الجزء الثاني.